شمس FM بودكاست. يسمع فينا السيد مولدي ريحي رئيس كتلة التكتل في المجلس التأسيسي وعضو المكتب السياسي الحزب التكتل. مرحبا بك سي مولدي. اهلا وسهلا، مساء الخير. مساء الخير سمعنا الضحكه ديجا. يعيشك ما خاطر توفيق نعرفه من زمان ونعرف ظروفه وطرافته، لكن حقيقه كلمه مناوره لا تصح. المناوره ايجابيه في السياسه سي المولدي، راهو ماهيش سلبيه. معناها المناوره هو دليل على الحنكه السياسيه. معناها نجم ناخذوها برشا معاني، لكن اللي نحب نلح عليه هو خاصة ثبات مواقفنا وثباتنا في مبادئنا واختيارنا، لأنه وقت اللي اخترنا احنا وطرحنا فكرة حكومة مصلحة وطنية اللي هي من بعد وقعت ترجمتها إلى حكومة الائتلاف الحكومي ثلاثي، كان هذا نابع من قناعات عميقة، وهي أنه المسار اللي تم فيه بعد الانتخابات لابد من تحسينه، ولابد وبه أنه يلتقي في هذا كثير العائلات السياسية، واحنا باعتبارنا من وسط اليسار الاشتراكي الديمقراطي يعني قلنا حاجة باهية بالنسبة لبلادنا أنه إسلاميين وسطيين، واحنا يعني المؤتمر والتكتل وكان ودنا انه اطراف اخرى تكون معنا، انه في التجربه هذه في المرحله الانتقاليه ننجحوا في العمل مع بعضنا ونخرجوا بلادنا من يعني مخاطر الاستقطاب الثنائي اللي عانينا منه واللي كان. لكن شنو اللي صار سيدي؟ ما نرجعوش بكل. يعني للبداية يعني ذكرتنا في الصورة الجميلة هذه اللي انتم دخلتوا بها في الحكم للتاريخ بيان سور للتاريخ. ماهيش مناورة ما هل هو تهديد؟ هل هو لا ليس تهديد. اللي حصل هو انه احنا حطينا قواعد التعديل الوزاري من مدة حطيناها مع بعضنا، وهي أنه ضرورة التقليص من حجم الفريق الحكومي باش يكسب أداء أفضل، نجاعة أفضل، وانسجام أفضل. وقلنا نوسع القاعدة متاع الائتلاف باش يشمل أحزاب سياسية أخرى، وحتى ربما كتل نيابية أخرى موجودة وممثلة في المجلس. وقلنا يلزم تكون ثم شراكة فعلية وفعالة لأطراف الائتلاف، ما يلزمش يكون هكا يعني توسيع من أجل التوسيع، يلزم نسمعوا بعضنا، والأطراف اللي باش تدخل على 6 أشهر ولا 8 أشهر ولا 9 أشهر فهمتني من هنا الانتخابات الجاية، يلزم نطرحوا ما يقنعها باش أنها تنضم للائتلاف. أنه التشاور هذا يلزم يكون ترتيب جماعي لأولويات ما بقي من المرحلة الانتقالية على كافة المستويات. يعني سي المولدي عبد القادر مقري عنده سؤال. تفضل عبد القادر. منذ وبيك عايشك أنا منذ دقيقة يعني عملت هكا دغدغة صغيرة لزميلي توفيق، قلت ضامر سيفري حبينا في إطار ضمار ونقلوا من يمكن كان فما شوية توتر في المناخ العام في البلاد، يعني يمكن أنا نحاول نقراها قراءة يمكن أكثر إيجابية، نقول اللي ممكنه وتنجم تقول لي غلطه، ممكنش تكون فما يعني سواء التكتل ولا المؤتمر اللي ما لاحظناش قبل اي تقارب علني على الاقل بيناتهم. اول مره يمكن حسوشي انه التشاورات اللي تقع المدات الاخرانيين واللي يعني قطب الرحام تاعها كان مجلس شورى النهضه ومقر النهضه، حسوا برواحهم وكانه الحوارات اللي باش تقع مع فرقاء سياسيين جدد ممكن باش تكون على حسابهم، ممكن انه الشريك الرئيسي باش يخليهم على حافه التاريخ
التوفيق حسوا بشويه خطر فتصرفوا بشكل هذا. ومن شيره اخرى نقول ايش صار من البارح اليوم يكون شي فما انه الشريك الرئيسي يعني دخل معاكم في مشاورات جديده لاذابه ربما بعض الجليد، وممكن هذا بدا يعطي نتائجه او بدا على الاقل ياجل في بعض ربما مواقف تنجم تكون صداميه او حاده. اوكي السؤال يعني مطولوا فيه التحليل. تفضل سي مولدي. اولا الساعه فيما يخص علاقتنا بالمؤتمر، التقارب يعني في الاختيارات نتاعنا كبير ياسر من سنوات الله كما يقولوا، فهمتني؟ يعني من وقت اللي تاسس المؤتمر ومن وقت اللي احنا اسسنا قبله توا 19 سنه راهو التكتل موجود. والمؤتمر قداش ليه سي مولدي؟ اول المؤتمر اللي 11 سنه ولا احنا قبل بشويه، لكن احنا زوز احزاب من وسط اليسار الاشتراكي التقدمي الديمقراطي، يعني هذا الكل معروف في اختياراتنا وادبياتنا وفي اللوائح اللي خرجتها، بحيث نقول بكل صراحه يعني احنا الاثنين قراب لبعضنا اكثر من اللي كل واحد منا قريب ايش صار في الايامات الاخرى سي مولدي؟ شنو اللي صار؟ قربتوا لبعضكم اكثر، يعني شنو اللي صار؟ احنا رانا حتى حد ما فهم شنو اللي صار. لا تبارك الله عليكم تفهموا كل شيء. لا احنا نحبوا نسمعوا منكم انتم مسكرين على رواحكم جماعه التكتل اللي حصل. لا ماناش مسكرين على بعضنا، احنا كل يوم نعطيو في التصريحات وكل يوم من بكل صراحه تصريحات ما فيها حتى شيء سي مولدي. هذا رايك. لا نشوفوا يعني الكلام مثلا كي نسمعوا نسبة البقاء في الحكومة تساوي نسبة الخروج منها، يعني ما كما قال مثلا السيد تهيم العبدولي مثلا. احنا تحدثنا والكلمة انا اول من استعملها في التنسيقية توا اشهر احداث صدمة ايجابية الفريق الحكومي الجديد. فريق حكومي كيما فريق رياضي، يعني باش نقرب الصورة يلزم يكون منسجم، يلزم يكون متماسك، يلزم يكون الاداء نتاعو جيد، ويلزم تكون لكن الفريق الرياضي فيه اساسيين وفيه بنك احتياط. نعم في بنك احتياط، ثم ناس يقعدوا على البنك. حتى اللي يحطوه على البنك وقت اللي يهبطوه يلزم ساعات يعمل خير من الواحد، هو محطوط على البنك باش يدخل في الوقت المناسب. لا الصوره ما تجيش قد تفضل توفيق يدولي. سي المولدي بربي نحبوا نعرفوا بكل دقه شنو مطالب التكتل من اجل العمل والحريات اللي تقدم بها لحركه. شنو مطالبكم في التحوير الوزاري؟ هل اقترحتوا تشترطوا تحوير على وزارات السياده مثلا؟ شنو شروط المؤتمر التكتل تحديدا للبقاء في ضمن الفريق الحكومي؟ مش شروطنا للبقاء، الموضوع انه التحوير الوزاري بقي يراوح مكانه، ما قدمناش، وهذا ما يزعجنا، انه ما نجموش نجيو نطرحوا على اطراف اخرى مجرد المشاركه في الحكومه. يلزم ان الارضيه تكون فيها ما يغري الاطراف الاخرى باش انها تنضم لنا. واذا كان شنو ما توفرش سي المولدي؟ شنو المشكل بالضبط؟ شنو اللي يعطل؟ اللي ما توفرش هو انه الطلب نتاع تقليص حجم الفريق الحكومي ما قدمناش فيه، وهذا لا يعجبنا. نلقاو الحكومة واسعة زيادة عن اللزوم من أولها، والحقيقة هذا يعني أنا وقت اللي شاركت في المفاوضات الأولانية قبل ما نغادرها في تأسيس الحكومة قلت يلزم الفريق الحكومي كله بكتاب الدولة بالوزراء بالمستشارين ما يفوتش 25-30 واحد. الحكومات اللي تجي من بعد الثورة إذا كان نحبوا نكسبوها نجاعة وقوة وفعالية يلزمها تكون متقلصة. شنو موقفكم من وزارة السيادة؟ اليوم هذا من ناحية تقليص عدد الوزراء بالنسبة لوزراء السيادة. أيوة. أنها هذه ماهيش من المحرمات، يعني كان من الضروري أنها من الأول يعني تشارك فيها 3 أطراف الائتلاف، واليوم وقت اللي يفكروا في توسيع الائتلاف يلزم كل شيء يتحط على الطاولة نتاع المفاوضات، وما ثماش حتى داعي باش أن الأربعة يعني خاصة 3 وزارات نتاع السيادة نتاع الدفاع تعتبر ما بين ايدين يعني سياسية مستقلة، اللي هو السي عبد الكريم زبيدي
اللي نقدروه ونحترموه برشا، ونقدروا أداؤه هو شخصيا وأداء وزارته بكل إطاراتها. لكن قلنا بالنسبة للعدل الخارجية ما ثماش يعني حاجة محرمة، نتحدث ونحط كل شيء على الطاولة. المهم هو أننا يعني نخرج بفريق مقنع أكثر ومنسجم. أنا السؤال توفيق لك أنت سي المولدي، هل يعني عدم الاستجابة لمطلب التقليص في أعداد الحكومة الفريق الحكومي، وهل يعني الإبقاء على وزارة السيادة ضمن المحرمات، هل يعني ذلك إمكانية خروج أو انسحاب التكتل من أجل عمل الحياة من الحكومة؟ احنا واعيين بدقة المرحلة. احنا فكرة الائتلاف الحكومي ما زلنا ندافع عليها وندفع بكل قوة إلى أن تتسع قاعدة الائتلاف باش تشمل أطراف أخرى، يعني كما التحالف الديمقراطي، كما الحزب الجمهوري، كما بعدت عن السؤال سي المولدي، يعني خاطر دونك السؤال هنا أنا نهرب من السؤال أبدا، أنا عمري ما نهرب من حتى سؤال أبدا. نقعد في الإطار. إذا كان مع هذا، إذا كان هذا مع ما يترتب عن مواقفنا، نحن واعيين بدقة الظرف. لكن إذا كان مواقفنا تترتب عليها مسؤوليات تمليها علينا أنه نغادروا، فإننا لن نتردد. ما نجمش نقعدوا هكا نهدوا اللوح واحد. احنا اليوم نقولوا الأطراف الكل يلزم تتحمل مسؤولياتها. هذا التحوير الحكومي يلزم يكون عنده معنى، ما يلزمش يكون ضربة في الماء، ما عنده حتى معنى. يلزم يعطي الدفع الحقيقي للعمل الحكومي، يلزم يعطي الصدمة الإيجابية. سمولدي اليوم نمشي معك أنا بشكل مباشر أكثر. هما قالوا توا اسمعنا سيمولدي، اسمعنا اللي هو فما تحوير باش يقع نهار 22، يعني نهار 3 الجاي باهي 22. لكن صار التحوير، اعلان التحوير، هل يعني مباشرة انكم تاخذوا موقف فوري يعني هكا معناتها ايجابا ولا سلبا؟ اسمعني، هما التحوير ما هوش يقروا حدهم، احنا ثم مشاورات مستمره. لكن شكون يعلن عليهم؟ هو يجي رئيس الحكومه يقول راهو وقع التحوير الفلاني اليوم نهار 22 جانفي 2013 راهو التشكيله جديده باش تكون كذا وكذا. تلفت انت سيمولدي تلقى اللي وزارات السياده ما تمست منهم حتى واحده، خصوصا الخارجيه. شنو يكون موقف التكتل وقتها؟ الجواب الفوري نتاع التكتل. عبد القادر تهنى، احنا ما نوصلوا الغادي، احنا ربما موقفنا يسبق الاعلان سواء هكا ولا هكا. اسمعني نقول لك، لانه المشاورات تقع ما بين رئيس الحكومه اساسا والاحزاب المعنيه بالائتلاف. ثم يعرض الامر على مجلس شورى حركه النهضه. سي المولدي، يبدو انه هذيك المشكله، يعني انتم تتفقوا في تنسيقيه الترويكا وتتشاوروا مع رئيس الحكومه، يعرض الامر على مجلس شورى حركه النهضه اللي ياخذ القرار الحسم، وهذيك المشكله حابسه غادي تقريبا. انا باش نقول لك وبكل صراحه هذا امر اخر يزعجنا كثيرا، وقلناه وعودناه. رئيس الحكومه هو المسؤول التنفيذي الاول على المشاورات، هو الذي يجري المشاورات في التنظيم المؤقت للسلطات العمومية. هذا اللي حطيناه مع بعضنا، أنه رئيس الحكومة المكلف يجري المشاورات، ما هيش الأحزاب هي اللي بتتصرف. وأنه مجلس الشورى هو اللي يعطي في البونوس اليوم، وأنه يقول فلان باهي وفلان ماهوش باهي ويقيم الأداء. هذه ماهيش من مشمولاته، هذه امورهم المطبخ الداخلي. ينجموا مع بعضهم يعملوا ايش يحبوا، كما احنا في حزبنا نجموا نتشاوروا في المجلس الوطني، كما الاخوان في المؤتمر يتشاوروا في المجلس الوطني نتاعهم. لكن ما يلزمش القرار يرجع للهياكل الحزبيه. وقتها نخافوا من انه نرجعوا للنقطه اللي حياتنا كامله واحنا نعانيوا منها، وهي التداخل بين الدوله والحزب. هذا ينبغي أن نقطع معه بصفة نهائية. سيمولدي، شنو جوابك سيمولدي؟
سي مولدي بربي شنو جوابك؟ يمكن توا شهر او اكثر شويه رئيس الجمهوريه وقتها طالب يعني بتحوير يعني حكومي وغيره، يعني فكان الرد يعني نتاع بعض مسؤولي الحزب الحاكم قالوا لكن نعملوا تحوير راهو ينجم يشمل حتى رئاسه الجمهوريه. البارح سمعنا انه زاد كارد على يمكن الموقف نتاعكم، فما اطراف من الحزب الحاكم قالوا لكن باش يقع تحوير بالشكل هذا ويكون جذري راهو باش يمس يعني حتى رئاسه المجلس التاسيسي. بماذا تجيب سي مولدي؟ شوف الناس هذه اللي تتكلم بهاللغه هذه بتاع الايحاءات والتهديد المبطن، انا ادعوهم الى انهم يبدلوا لغتهم شويه، لانه الائتلافات ما الوقت اللي نتفق عليها هي تنطلق من قواعد ثم تمس عديد المسؤوليات. كما قلت قبيله وقت اللي ناخذ موقف احنا نعرف ما يترتب عن ذلك الموقف، واحنا نحب الاطراف الكل تكون واعيه بمسؤولياتها. لكن اذا كان نهار بعد الدفع اللي نعملوه الكل وبالاهداف اللي احنا رسمناها ونحب نوصلوا لها، ووصول لها هو يعني مصلحه للوطن وتحصيل لما بقي من المرحله الانتقاليه. هذا هو الهدف نتاعنا اولا واخيرا. لكن اذا كان مساعينا هذه كلها وصلت لا قدر الله الى النتيجه العكسيه، فاننا راهو في كل المستويات نجم نفاجئوهم وفاجئوا الاطراف الكل باننا نسحب انفسنا من الحكومه، ننسحب من الحكومه، وسي مصطفى نجم يقدم استقالته من المجلس الوطني التاسيسي، ووقتها كل حد يتحمل مسؤوليته. ما نجموش يعني في نفس الوقت نتشاوروا ونتحاوروا في سبيل انه نحسنوا الوضع ونحسنوا الاداء ونحسنوا انسجام الفريق الحكومي ونعطيو افضل ظروف لانهاء صياغه الدستور. لانه هو ماذا سينجر عن توسيع قاعده الائتلاف؟ ما ينجر عن ذلك أنه تولي عنا توافقات أفضل وأوسع في مستوى المجلس الوطني التأسيسي، وهذا يخلينا نعملوا أفضل صياغة بالنسبة للدستور ونربحوا الوقت ونمشيو فيسع والعطاءات الكل نحيوها. هذه هي الأهداف متاعنا. إذا كان بعض اطراف اخرى تشوف اللي المساله كلها بيع وشراء، احنا ملاش من غير ما نوصلوا المواطن العادي ينجم زاد يتساءل يقول لك ايام درا هذايا احنا اسكو البلاد تتحمل مزيد من الازمات؟ يعني اسكو انتم تنجموا تدخلوا البلاد في ازمه سياسيه اللي البلاد تتحملها او ما تقدرش تتحملها ومش في حاجه ليها في الوقت الراهن؟ انا نقول لك الحرص نتاعنا الشديد على تامين المسار، بحيث احنا اخر طرف يدخل البلاد في ازمه. احنا نحب نبعدوها على كل الازمات، واللي كنت نقول فيه كلها هي كيف نجنب بلادنا الازمات، كيف نوسع دائره التوافق، كيف نمضي يعني بافضل ضمانات للانتخابات القادمه، كيف نحسن المسار. احنا حرصنا الكل على البلاد، مش على الحزب، مش على التكتل، مش على المقاعد، مش على الوزارات. ما تهمناش الوزارات في حد ذاتها، اللي يهمنا هي مصلحة البلاد وتأمين المسار، ما بقي من هذا المسار باش نوصل للانتخابات يعني في أفضل ظروف ونبعدوا بلادنا على كل أشكال العنف. سيد مولدي الرياحي، شكرا ليك رئيس كتلة التكتل في المجلس التأسيسي، شكرا ليك، كنت ضيفنا في حديث تونس. شمس FM بودكاست.